سولي باك باغي ياكل الفطور. سولي انت يا ماما. انا ما كنهضرش معاه. بابا، ماما قالت لي نقول لك شنو بغيتي تاكل في الفطور. واللي كاين، ماما قال لك اللي كاين. كيفاش اللي كاين؟ راه كلشي كاين. سولي واش ندير له الدجاج اللي كيعجبو. واش دير لك الدجاج اللي كيعجبك؟ صافي، مزيان مزيان. سولي باك، راه بانت لي واحد القميجه على مزينة فنيديه، قولي واش ناخذها لي واخا كيعصبني. سولي. واحد القميجه شافتها عجبتها ليك، واش تاخذها لك؟ ما تجيب لي، ما نجيب. لا لا لا، بعد بدل القميجه اللي كانت هادي 3 ايام. ماشي انا، غادي غير القميجه هي. شويت عليا. ما انا مالي، ما دخلني في الشباب انا. بغيت القميجه لا. ماشي انا، بغيت ما هي. انا بغيت ما تعطيني التقار، انا ما بقيت باغي حتى شي حاجة في الدنيا هادي. كتمرضني امك، امك وانت كتمرض. دخلني انا في هادشي. انت وياها كتمرضوا لكم، كتمرضوا، ما بقاش معاون. انا ماشي انا، ماليش بيني وبينكم. انا بنتكم، ادخلي وسط منكم ولا حشوم عليكم. الو ماما، ماما. ماما، ماما، ماما. وين نسيت التليفون؟ انا بنتي، دوزي لي راجلي، دوزي لي راجلي. كيما كنتي مضربه معاه. انا على من وشغلك؟ وي بيني وبين راجلي، انت مالك؟ وزوينه بتدخلي بيني وبين زماني. وليت انا اللي ما مزياناش. دوزي لي با. هكا راجل تكلم لها. نعم. الو راجلي حبيبي، شوف راك عزيز عليا واخا كتعصبني. اش بغيتي؟ باغا نشري راحتك. تيقتك. شوف، انا عرفت راسي علاش هاد الايام باش كنت معصبة. علاش لالا؟ انا صيفط لك ال localisation وجي وغتعرف علاش. ها. راجلي حبيبي، جيتي. شحال من اسد النعسه. شري لي الصالون نكمل بيه رمضان. غادي تبقى ضحك، عاود تعصب عليك الصوت مابقاش سمع. شري لي. على ظرافتك. وها انت بديتي في القباحه. قلت لك راجلي معصب ليش ما شريش لي صالون؟ شري لي صالون غنرتاح. بس بعدا غنجرب وتشوف. شنو نجربوا هادشي؟ اجي جلس، زيد ريح. وين ناعسين؟ بابا، ماما، بابا. ويلي وحدي، هادو تصالحوا في ال magasin دولي دول اخرين وحنا بلا فطور.